تسمى رانا نشوفوا ربما زيادة كما قلت قبل قليل في عدد الإحصائيات، يعني العنف الممارس ضد المرأة، plus رانا الوقت يفوت plus هذا العنف راه يزيد. لخاطرش كاين السكوت. وش يخلي هذا الجاني يتعدى على الضحية تاعو؟ خاص تسكت، ما تقدرش تهدر. اولا ما تهدرش لا خاص تستحي، راكي عارفه يستحيو يروحوا يقولوا باللي او يضربنا، ولا تخاف باللي راكي عارفه مثلا تروح تشتكي ربما.